السلام عليكم. في هذا الفيديو غنبدا بالدرس ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون نيميريك. دونك غندير تذكير. دونك لا ديفينيسيون دان فونكسيون، التعريف ديال الداله اف، يعني هي واحد الغولاسيون. شنو هي لا فونكسيون ولا الداله؟ هي واحد العلاقه اللي كتربط واحد المجموعه بمجموعه. دونك باغ اكزومبل واحد المجموعه او لمجموعه اف، هذه المجموعه او يعني فقط رموز. المجموعه او يعني واحد البارتي ولا جزء من المجموعه ديال ار اللي هي مجموعه الاعداد الحقيقيه، يعني المجموعه اللي كاملين الاعداد اللي كتعرفوا الان فهي مجموعه تدخل او تنتمي الى المجموعه ار. وكذلك المجموعه اف فهي ضمن المجموعه ار. يعني فقط اكزومبل كناخذ او و اف، يعني فقط للترميز. اكس ابارتيان ا او، يعني خدينا واحد اكس من المجموعه او، ثم اف لي اكس من المجموعه اف. اف لي اكس ماذا تمثل بالنسبه لاكس؟ تمثل ليماج، يعني الصوره. يعني اف لي اكس هي الصوره، ليماج. اكس اش كنسميو الاكس؟ دونك اكس بالنسبه لاف لي اكس كتسمى لونتيسيدون، السابق. لونتيسيدون يعني بالفرنسيه لونتيسيدون. دونك باش تفهموا اكثر غنحاولوا نرسموا لونسومبل دو او. باغ اكزومبل غناخذوا هذه لونسومبل دو بارتي انطلاق، مجموعه الانطلاق، وهذه لونسومبل داريفي، مجموعه الوصول، يعني اف اللي رمزنا ليه قبيلات. دونك غناخذوا الا خدينا واحد العنصر ولا واحد الاليمون من المجموعه او غنلقاو عندها الصوره ديالها في المجموعه اف، يعني غنلقاو عندها ليماج في المجموعه اف، بمعنى عندها على الاكثر صوره. كذلك اي عنصر كيف ما كان خدينا غنلقاو عنده على الاكثر صوره في المجموعه اف. بمعنى راه عندنا كذلك عنصر ممكن تكون عندهم نفس ليماج، ممكن تكون عندنا عنصر ما عندوش ليماج في المجموعه او، ممكن تكون عندنا ليماج ما عندهاش السابق في المجموعه او. هذه هي التعريف ديال لا فونكسيون. يعني اي عنصر كينتمي لمجموعه الانطلاق على الاكثر كتكون عنده الصوره في المجموعه اف. على الاكثر بمعنى ان ممكن تكون عنده الصوره، ممكن ما تكونش عنده الصوره. هذه هي على الاكثر، يعني بمعنى عنده صوره ممكن ما تكونش عنده الصوره. هذه هي لونسومبل. يعني ما يمكنش تكون عندنا واحد، الا خدينا كمثال واحد العنصر من المجموعه او ولقينا صورتين، لا. يعني هذه ماشي لا فونكسيون. لا فونكسيون يعني كتكون عنده على الاكثر صوره في المجموعات الوصول. دونك لابليكاسيون دو كالكول ليماج او بيان لونتيسيدون. دونك عندنا واحد لا فونكسيون اف لي اكس تساوي 3 اكس ناقص 7. باش نحددو ليماج ديال ناقص 3 شنو كنديرو؟ كنعوضو اكس بناقص 3. هذه سهله، يعني تحديد ليماج دو موا 3 كنعوضو اكس بناقص 3. فين ما كاين اكس كنعوضو بناقص 3. يعني هنا عوضنا بناقص 3، اذا 3 في ناقص 3، يعني عوضنا اكس بناقص 3 ناقص 7. ثم الاسبقيه للضرب، يعني ما نساوش ناقص 7. 3 في ناقص 3 اللي هي ناقص 9 ناقص 7. اذا ناقص 9 ناقص 7 مجموعه عددين لهما نفس الاشاره كنحتفظوا بنفس الاشاره، ثم نجمع المسافتين اذا تساوي ناقص 16. دونك لونتيسيدون دو موان 7 يعني سابق ديال ناقص 7. بمعنى الان عندي ليماج وخصني اكس، يعني نحدد اكس. هذه سهله، كندير اف لي اكس تساوي ناقص 7، يعني عندي ليماج اللي هي ناقص 7. دونك اف لي اكس تساوي ناقص 7. دونك ناقص 7 هي ليماج. ايكيفالون شنو كندير؟ هذا الرمز قريته في النوسيون دو لوجيك في المنطق. اذا اف لي اكس غنعوضها ب 3 اكس ناقص 7 ثم نص تساوي ناقص 7. اذا اصبحنا امام معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد اللي هو اكس. دونك بحال كنحل المعادله تساوي، دونك ناقص 7 كنديها للطرف الثاني، ناقص 7 غتولي زائد 7، ثم كنحل المعادله ايكيفالون يعني تكافي. هذا الرمز كيعني تكافي. تساوي ناقص 7 زائد 7 تساوي 0، اذا تكافي اكس تساوي 0.
أو 0 على 3، يعني 3 دينا الطرف الثاني غتولي في حالة قسمة 0 على 3 تساوي 0. إذن لونتيسيدون دو موان 7 هي 0. لا دوزيام دومين دو ديفينيسيون أو مجموعة تعريف. دونك كيفاش كنحددو مجموعة التعريف، يعني مجموعة الانطلاق اللي شفنا في الفقرة الأولى. دونك عندي واحد لا فونكسيون باغ اكزومبل، دونك لونسومبل بارتي R يعني مجموعة الانطلاق هي R، لونسومبل داريف مجموعة الوصول هي R. فقط اكزومبل. دونك X appartient à R، donc X appartient à R. L'image de X appartient à l'ensemble d'arrives F de X. Donc l'ensemble des définitions, on dit D de F, D, ça veut dire domaine. La notation ou le termise, on a D de F. L'ensemble de définitions de la fonction de F. X appartient à R, tu sais oui, X appartient à R tel que بحيث هاد سلاش كتعني tel que بحيث f ل x appartient aussi à R. بمعنى اي x خديتيه من هاد المجموعه R ضروري تكون عنده ليماج في مجموعه الوصول. هذه هي لونسومبل دي ديفينيسيون، يعني اي x خدينا في هاد لونسومبل، خدينا في المجموعه ديال الديفينيسيون، كنلقاو الصوره، كنلقاو عنده الصوره. هذه هي لونسومبل دي ديفينيسيون. باغ اكزومبل باش نفهمو اكثر غناخدو مثال f de x est égal x au carré par exemple. Donc l'ensemble des définitions ديال هذه سهله. Donc les polynômes عندهم كاملين l'ensemble de définition c'est R. يعني كيف ما خدينا x appartient à R، يعني ممكن نحسب الصوره ديال لهذا العدد. يعني كيف ما كان العدد ينتمي الى R ممكن نحسب x مربع ديالو. باغ اكزومبل جي دو اكس غناخدو بولينوم باغ اكزومبل اكس 3 اكس اكسبوزون 4 بلس 1، هذه كذلك حدوديه بولينوم. دونك لونسومبل دو ديفينيسيون ديما هي ار دي دو جي ار. يعني كيف ما كان خدينا اكس ابارتين ا ار ينتمي الى مجموع ار، يعني ممكن نحسب جي ديال هذا العدد كيف ما كان العدد، يعني ممكن نحسب الصورة ديالو. دوطخ اكزومبل، مثال اخر باش نفهمو فين كيكون عندنا الاشكال في هاد لونسومبل دي ديفينيسيون. باغ اكزومبل خدينا h دو x تيغال 1 سور x، 1 على x. هنا واش كيف ما خدينا x من r ممكن نحسبو الصورة ديال x كمثال. غناخدو x تساوي 0، h لي 0 تيغال 1 سور 0. واش ممكن ندير ونحسب الصورة ديال 0 بالدالة h؟ لا، ما يمكنش. هنا لونسومبل دي ديفينيسيون اش كندير؟ دي هذا النوتاسيون دي دو h، يعني ماشي دائما دي دو اف، دي دو h لا فونكسيون اللي عندي تما x ابارتين ا r، هذه ديما كنديرها سلاش، يعني بحيث ولا تلك اش من الشرط اللي يكون عندنا x ديفيرون ا 0، يعني x يخالف 0. يعني هنا x يخالف 0 لان ما يمكنش نديرو 0 في المقام. هذا هو لو كونديسيون اللي عندنا هنا. دونك هنا المجموعه R باستثناء 0، يعني المجموعه R كامله غنحيدو فيها 0. علاش؟ لان ما يمكنش نحسبوا الصوره ديال 0، وهذه كتعني R ايطوال، يعني R نجمه ايطوال. دونك R موان 0 يعني R ناقص 0، يعني R ايطوال. غناخدو مثال اخر f de x par exemple est égal racine carré de x، جذر مربع x. l'ensemble des définitions اشنا هي؟ بنفس دي دو اف، بنفس التقنيه est égal كنحل لما
x appartient à R tel que هنا كندير فيها لي كونديسيون الشرط اللي خص يكون باغ اكزومبل ناخذ x تيغال موان 3 واش ممكن نحسبوا الصوره ديال ناقص 3 بالداله if بمعنى if اللي ناقص 3 تساوي جذر مربع ناقص 3 دونك شنو كاين يعني ناقص 3 داخل الجذر لا يمكن يعني ما يمكنش يكون عندي عدد سالب داخل الجذر الاعداد التي يمكن ان تتواجد داخل الجذر خص تكون اكبر من او يساوي صفر بمعنى الشرط اللي خص يكون في x باش يكون داخل الجذر خص يكون x اكبر من او يساوي صفر. هذا هو الشرط اللي خص يكون يعني في x دونك يتيغال دونك هنا x appartient à R tel que يعني الشرط اللي خص يكون x اكبر من او يساوي صفر. هذا هو l'ensemble des définitions du f. دونك باش نفهموا x اكبر من او يساوي صفر دونك نحاول ندير واحد بتيت رابيل المستقيم مدرج دونك لوريجين سي زيرو هنا بلس لانفيني على الجهه اليمين هنا موان لانفيني دونك غنشوف فين كاينه x اكبر من او يساوي صفر x اكبر من او الاعداد التي اكبر من يساوي صفر يعني كاينه في هذه الجهه يعني الجهات البلس لانفيني دونك هادو هما الاعداد x اكبر من او يساوي صفر دونك هنا صفر ضمن الاعداد بمعنى كتكون مغلقه دونك هنا باش نحدد المجال لانترفال شنو كندير هنا زيرو علاش درت مغلقه لان عندي او يساوي دائما بلس انفيني موان لانفيني كندير مفتوحه دونك زيرو يعني هاد لونسومبل دي ديفينيسيون شنو هي ديال لا فونكسيون هي زيرو لانترفال زيرو بلس لانفيني. هادو مثال ثاني باش نفهموا اكثر g de x est égal 1 sur x moins 7 donc l'ensemble de définition de fonction g est égal par la même méthode نفس التقنيه x appartient à R tel que هنا كندير فيها الشرط اللي خص يكون في هاد لا فونكسيون شنو هي x moins 7 مالها خص تكون ديفيرون à 0 يعني المقام دائما كيكون يخالف الصفر دونك شنو خصني ندير غندير كونديسيون تيل كو x moins 7 différent à 0 est égal x appartient à R دونك كنحل المعادله بحال اللي كنحل المعادله واخا عندي تما يخالف x ناقص 7 كنديرها للطرف الثاني كتولي x différent de 7 بمعنى انت كتساوي هذيك الصفر يعني انت يعني الا كانت x تساوي 7 يعني هنا الشرط خص يكون R موان كنحيد فيها شنو كنحيد فيه 7 الاعداد باستثناء العدد 7 لان 7 الا حسبنا الجي لي 7 غنلقاو صفر في المقام وهذا لا يمكن. نحاول نعطيكم لي زاستوس باش تخدموا في الدومين دي ديفينيسيون باغ اكزومبل لي بولينوم او الحدوديات ديما مجموعه التعريف ديالها كتكون هي R هذه سهله كيف ما كانت الحدوديه مجموعه ديال التعريف ديالها R هي R. فين كيكون عندنا الاشكال كيكون عندنا ملي كيكون عندنا لي فراكسيون كتكون عندنا واحد الشكل ديال الفونكسيون كتكون على شكل كسر هنا خص دائما نرد البال المقام خص يكون يخالف الصفر ولا الا كانت عندي الجذر مربع داخل الجذر دائما كيكون اكبر من او يساوي صفر. troisièmement la parité هي الزوجيه دونك لا فونكسيون اللي كنقولوا الزوجيه كنقصدوا بها بير امبير بمعنى زوجيه او فرديه donc f pair ou bien f impair. يعني impair هي فردية pair هي زوجية. دونك امتى كنقولوا بان فونكسيون هي pair امتى كنقولوا ان واحد الفونكسيون يعني impair هنا عندنا واحد الديفينيسيون واحد القاعده اللي كنخدموا بها كيلكو سوا x appartient de f كيلكو سوا يعني مهما يكون هذيك a مقلوبه مهما يكون x ينتمي الى مجموعه تعريف يعني ناقص x غتكون كذلك تنتمي الى مجموعه تعريف يعني هذيك a مقلوبه تعني مهما يكون بالفرنسيه كيلكو سوا اي f دو موان x est égal f دو x f اللي ناقص x
يعني لوبوزي دو اكس كنلقاوه يساوي الصوره ديال اكس. شنو كنقولوا هنا؟ كنقولوا بان اف اي بير، يعني ملي كنحسبوا اف لي ناقص اكس نلقاوها هي اف لي اكس. هنا كنقولوا بان اف هي داله زوجيه، اف اون فونكسيون بير. بالنسبه لفونكسيون امبير كيلكو سوا، هاد كيلكو سوا يعني مهما يكون، هاد مقلوبه كتعني مهما يكون. هادو المكممات يعني في درس المنطق قريتهم في درس المنطق، مكممات يعني مهما يكون كيلكو سوا x appartient à l'ensemble des définitions ناقص x كذلك غتنتمي للمجموعة ديال التعريف. يعني كيف ما كان x كينتمي لمجموعة التعريف غيكون ناقص x كينتمي لمجموعة التعريف. حسبنا f لي ناقص x، ملي كنحسبوا ليماج ديال ناقص x كنلقاوها ناقص f لي x. هنا كنقولوا بأن الفونكسيون اي امبير يعني دالة فرديه، يعني فونكسيون امبير. يعني ممكن نحسبوا اف ناقص اكس لقيناها ناقص اف اكس يعني امبير. الا حسبنا اف ناقص اكس لقيناها اف لي اكس كنعني اف بير. دونك باش نفهموا اكثر غنشوفوا لي هاد لي زيكزامبل. باغ اكزومبل غناخذوا اف لي اكس تيغال اكس وكاري. دونك كيلكو سوا هنا اولا نحددوا لونسومبل دي ديفينيسيون. مجموعه التعريف هنا تكون ماذا؟ كيلكو سوا اكس لونسومبل دي ديفينيسيون هي ار. علاش؟ لان هذه بولينوم حدوديه. كيلكو سوا اكس ابارتين ا ار موان اكس كذلك غينتمي للمجموعه ار. دونك شنو خصنا نحسبوا دابا؟ اف لي ناقص اكس. دونك اف لي ناقص اكس وكنعوضوا داخله، يعني عوضنا اكس بناقص اي ناقص اكس، دونك ناقص اكس الكل أس 2. يعني عوضنا اكس بناقص اكس. دونك الأس 2 دائما اي عدد أس 2 يكون نفس العدد يعني مربع. بحال كمثال ناقص 3 أس 2 يعني 9. 3 أس 2 هي 9، بمعنى ناقص 3 الكل أس 2 هي 3 الكل أس 2، لأن هنا الأس زوجي. إذا هنا إكس أس 2 يعني إف لي إكس، بمعنى إف لي إكس إف لي ناقص إكس تساوي إف لي إكس. دونك لا باريتي هنا أو الزوجية ديال هاد لا فونكسيون هي ماذا؟ هي بير. علاش؟ حيت حسبنا إف لي ناقص إكس لقينا هي إف لي إكس. نشوفو مثال ثاني، ناخدو إف لي إكس كمثال 1 سور إكس، 1 على إكس. دونك كيلكو سوا إكس أبارتيان. شنو هي المجموعة التعريف ديال هذه؟ يعني إغ إطوال يعني ناقص صفر، لأن ميمكنش نحسبو الصورة ديال صفر. يعني إغ ناقص صفر يعني هي إغ إطوال. شفناها قبيلات. ناقص إكس أبارتيان أ إغ إطوال. دونك إف لي غنحسبو دابا إف لي ناقص إكس ونعوضوها في لا فونكسيون، يعني عوضنا إكس بناقص إكس، دونك غتعطينا 1 على ناقص إكس، يعني ناقص غنطلعو يعني البسط، يعني ناقص 1 على إكس ولا الصدر. إذا ناقص غنخليها 1 على إكس يعني هي إف لي إكس. دونك شنو لقينا دابا؟ هنا إف لي ناقص إكس يساوي إف لي ناقص إف لي إكس، بمعنى أن هاد الدالة هي فردية، بمعنى امبير. هذه هي لا باريتي دو فونكسيون أو الزوجية الدالة.